بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز السامعين حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزيا أنرى المدة النمبر الدرس لي حاضرور زبا أنرى يرغتب ينغلقي الطائفة المنصورة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة زين خلام إنر بابوت سلسلة مجي تنمبر الدرس. أدي تنمبر الدرس الخلاصة يقولك توحيد الكسو معلومات، توحيد الكسو زانا ثاني قرآن الله يعرف أنا بيقول لك توفيق دك الله الدنيا يوم بنايدي إنسان جنتين بيقوم بنايدي كلا توحيد الله ولي عبادة الله قريب الله ولي عليه الله تبارك وتعالى لا ولي عبادة خاص قريب الله بدون عبادة تاسين بيقول تولي الله يكون ماذا كبذا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض دنيا أدى أسمان الزمن ما دون مخلوق سبقون الله تصديق أرانا بذليو الله عبادة درج يربع يا أخواني توحيد الربا تنقسم القسم يدي توحيد الربوبية لبرة توحيد الربه أرجو توحيد الألوهية لبرة توحيد الإله أرجو توحيد الأسماء والصفات. توحيد الرب أو توحيد الربوبية هو الاعتراف بأن الله هو الرب، هو الخالق، هو الرازق، هو الرزاق. الله تبارك وتعالى على الرب، الله يا رب أنا الله تبارك وتعالى مخلوقات ري پروارش كره، مخلوقات ري حابان لبان، مخلوقات بدون أمور تدبير كراور، إن بكون الله يقدر ديه. قراري بها أقل زمان الكافر كليو جيل، أقل زمان الكافر كليو جيل، ولا إن سألتهم من خلقهم لا يقولون الله. فسر بالله توارى خانو بنايان هذا الله بنايان هذا، لكن عبادة نقطة هذا الله وليه إترى أوده كافر البتر تاجيجو ترى المسلمان خوانا ذا. توحيد الألوهية دي بس يبقى معنى له إفراد الله بالعبادة، أو هو توحيد الله بأنواع العبادات المشروعة كالدعاء والاستعانة والاستغاثة والتواف والذبح والنذر وغير ذلك. تلي عبادة زدون أسي الله عبادة زدون قلت هو أنا الرسول صلى الله عليه وسلم زدون عبادة هذه إن بكون الله وليه خاص قران الله بعده أرخنو ذات الله وليه عبادة نقران. أغلب زمان الكفار والمشركين قل ترى زدي ترى إقرار بالله توحيد الربوبية، لكن توحيد الألوهية إنكار جوا. توحيد الألوهية الله عبادة نقرأ ترى بطور عبادة جي عبادة داسة غير الله وليه صرف جي. ترى إن الدليل القرآن ما بيشيء الله القرآن ما حتى سورة الفاتحة ما إياك نعبد وإياك نستعين، يعني المعنى ده يعني نخصك بالعبادة فندعوك وحدك ولا نستعين بغيرك. ترى إخواني وأحبابي الكرام، إفراد الله بالعبادة إن الداس الدليل القرآن شنو ما بيشيء خاص بريا الله توي الله عبادة دري توي الله رداس الله توم ماجير أرعى توم هذا ساولة توي الله بعده أرخني كتو نصائر. توحيد الأسماء والصفات هو الإيمان بكل ما ورد في القرآن الكريم والحديث الصحيح من صفات الله تعالى وصف بها نفسه أو وصفه بها رسوله صلى الله عليه وسلم على الحقيقة من غير تعويل ولا تكييف ولا تفويل كالاستواء والنزول وغير ذلك. تولي توحيد الأسماء والصفات أنا رزانو زدون قرآن ده حديث مجيء نعم الصفات الله تبارك وتعالى ثابتة. الرسول صلى الله عليه وسلم وتن صحيح الزرية ثابتة. إن رخنا تكييف خنا داسة تعويل إن نقوليه تعطيل نقوليه ثابت قرآن. إنه ده توحيد الأسماء والصفات معنى. تعويل المعنى يدي بيان من غير تعويل معنى ظاهر زيان معنى أسي. القرآن ده حديث مجيء زي أسماء وصفات واردة هي نرد ظاهري معنى أسي. إيه أنا تو أرميكا فالدا جونغو أرميكا جونغو تعويل قرآن صحيح معنى كان رب بيان قرآن زي الرسول صلى الله عليه وسلم زندل العرب بيان جيهر أولدا بيان قرآن. تعطيل معنى الله تبارك وتعالى صفات الكلوري إنكار قرآن. الله تبارك وتعالى صفات إنكار مثلا علو الله، الله تبارك وعلو الله على السماء، الله تبارك وتعالى في السماء على العرش، لكن خذون في القضاء الله كله هدي أن الله في كل مكان إن قوة يعني اللي غلط يعني هذا تعطيل. هندلا تكييف ماني الله الصفات الله الصفات ذات كيف يتربى ينقرن إن الله يعني الله إن الله يا الله ذات علو إن الله هندلا ذات كيف يتربى ينقرن. تمثيل ماني مثال دان الله ذات صفات مخلوق صفات ذات مثال دان
إن بجوندا سه شريعة مجيء غلط قلدا الله تبارك وتعالى أرى وأنا بجونا ربوزي والله توفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم.